اللهم إن نواصينا بيديك وأحوالنا لا تخفى عليك وأنت ملجأنا ومنادنا إليك اللهم نشكو ضعفنا إليك اللهم نرفع بثنا وحزننا وشكايتنا ولا يخفى عليك شيء من أحوالنا إليك اللهم نشكو ظلم الظالمين وقسوة النصارى اصر بالمعتدين اللهم فأحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك اللهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم وأرنا فيهم المثلات اللهم واجعلهم حصيدا خامدين وعبرة للمعتبرين اللهم شرد أنساءهم اللهم يتم أطفالهم اللهم اجعلهم غنيمة للمسلمين.